ومن الذنوب التي تهاون فيها كثير من الناس الكذب والافتراء على عباد الله تبارك وتعالى. أصبح الواحد في هذه الأيام يكذب على زوجته، ويكذب على أولاده، ويكذب على جاره، ويكذب على صديقه، وربما آل الأمر إلى أن يكذب على الفضلاء من أهل العلم النجباء. ظاهرة خطيرة يتساهل فيها الناس، ربما يكذب في تجارته، وربما يكذب في مواعيده. والكذب لا يصلح في جد ولا في هزل، كما قال ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: إياكم والكذب، فإن الكذب يؤدي إلى الفجور، وإن الفجور يؤدي إلى النار. ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. كان شريك ابن عبد الله القاضي رحمه الله تعالى لا يصلي خلف من يؤثر عنه كذبة واحدة. وكان إبراهيم ابن يزيد النخعي كان يرى أن الكذب يفطر الصائم، وذلك لعظيم خطر هذه المعصية التي انتشرت واستفحلت في أوساطنا. لم يسلم منها حتى خواص الناس في هذه الأيام.